نأمل إنه نجيب نحن نتمنى انه اكثر من الشعب الفرنسي اللي احنا بنحترمه وبنحبه انه يكون نزلته غير نزلة حكومته. ما عم بتشوف الحقيقة وين، ما عم بتشوف الصح وين، والزمن سيثبت لها خطأ النظر تبعها. الشعب السوري بيحب الشعب الفرنسي وبيحترمه، ونتمنى انه يوم من الايام ترجع الامور الصح الى Alors, le peuple français pense comme moi. La guerre que subit la Syrie est une guerre injuste. Nous souhaitons qu'elle soit rapidement finie. حرب ظالمة وقذرة. Exact.